الموقف ده حصل معايا من كام يوم. انا عندي واحده صاحبتي بناخد مع بعض كل الدروس وبقالنا سنين مع بعض، وكمان هم نفس العيال اللي بناخد معاهم كل الدروس. في يوم من الايام رحت الدرس متاخر ولقيت صاحبتي هدومها مبهدله. المهم انا قعدت جنبها في الديسك، وكان قدامنا ديسك فيه ولاد، والغريبه انه كان في ولد عمال يلف ويبص على صاحبتي ويضحك عليها هو وصاحبه، وانا كنت متعصبه منهم لاني افتكرتهم بيتنمروا عليها. بس لما خلصنا الدرس صاحبتي قالت لي ان الولد اللي كان بيضحك عليها دلق عليها كوبايه قهوه، بس الحمد لله ما كانتش سخنه والكل قعد يضحك عليها، وهي راحت غيرت هدومها ورجعت تاني. وللاسف انا ما كنتش موجوده في الوقت ده، وهي لما حكت لي ما قدرتش امسك نفسي وقعدت اضحك، بس في نفس الوقت اتعصبت منها علشان سكتت على الولد ده حتى الولد ما تاسفش، وكل ما يشوفها في الدروس يقعد يضحك عليها هو وصاحبه. انا لو مكانها كنت قمت ضربته، بس انا لحد النهارده ماسكاها عليها زله. انا كل اللي بفكر فيه فين المدرس من كل ده. حبايب قلبي اللي طلبوا مني اني اطلعهم معايا في الفيديو ده: ياسمينة من ليبيا، وحفصه من الجزائر، واحمد من الكويت، ومالك من مصر، واحمد مراد ومحمد، ومحمود من عمان، ونونا من المملكه العربيه السعوديه، ووسام من الجزائر، وسليم من ليبيا، وشام من فلسطين، وحلا من سوريا، وريماس وجنه ومراد وسماح. حبايب قلبي والله العظيم بحبكم جدا، وما تتخيلوش تعليقاتكم دي بتفرحني قد ايه، وانتوا اللي مشجعيني اني اكمل. وتحيه كبيره جدا لكل بلاد الوطن العربي كلهم، وكل دعمنا وقلوبنا مع اهل فلسطين. ربنا ينصركم يا رب ويجعله في ميزان حسناتكم. ربنا اختاركم وده ابتلاءكم ولازم تصبروا عليه. الله يعينكم يا رب.